حزب البعث العربي الاشتراكي هو حزب سياسي قوموي كان ينادي شعاره بالوحدة والعربية والاشتراكية. الحزب كان له ضجة بسوريا، يعني كان من أكبر الأحزاب بسوريا حزب البعث العربي الاشتراكي، وانضمت له كثير من الدول العربية. صار حزب البعث العربي العراقي، حزب البعث العربي بالسودان وليبيا. تشكل الحزب بأكثر من مكان، لكن احنا نحن بسوريا بشكل عام الحزب هو كان حزب قوموي اشتراكي، كان ينادي بالقومية الاشتراكية. هذا الحزب ما حقق آمال الجماهير، انه كان الجماهير انه كان بده أكثر من هالحزب، بس الحزب كان انه شعاره بالوحدة والحرية، بس ما شاف الشعب اي حرية من وراء الحزب. بالعكس انه هالضغوطات اللي شافها الحزب من وراء الحزب، انه الشعب صار انه طلعت هالثورة، صارت هالأزمة اللي وصل إلها هالشعب السوري كانت من وراء الحزب، من ضغوطات الذي كان يمارسها الحزب من بوليس، من العنصرية، من القمع والاستبداد، انه كان يمارسها من هذا الشكل. وصلت سوريا إلى هذا المرحلة، وهاي الثورات انه كانت تخطيط من دول ذات أجنبية، انه ما حققت آمال الشعب، انه الشعب قام على اساس انه الخلاص من حزب البعث مشان يشوف حياة كريمة، يمارس حريته. بس للأسف انه هاي الثورات ما حققت آمال الشعب، بالعكس انه اجت قوة خارجية وصارت ايادي خارجية بسوريا، يعني أزمت الوضع بالأكثر. ما حققت لا جنيف ولا استانا ولا أي اجتماعات، ما حققت آمال الشعب، لأنه كل أيدي خارجية عم تجي على أرض سوريا هي لمصالحها، ليس لمصالح الشعب أبدا. دائما أنه كل من يجي على أرض سوريا يخدم مصالحه، مثل إيران عم بدمشق انه على اساس انه حمايه مرقه السيده زينب، بس عم تتدخل بشؤون سوريا. تركيا عم تحتل اراضي السوريه، عم تمشي على الاراضي سوريا ومبلشه احتلال وقطع المياه وقطع الكهرباء، يعني كله عم يسوي ازمه. روسيا حققت عم تحقق مصالحها بسوريا، وهي اليد الفعلي، يعني هي عم تحرك النظام، تحرك كل شيء بسوريا. انه صفت روسيا هي اللي عم تتحكم بكل سوريا بشكل كامل، انه كان المناطق الداخلية او مناطق شمال شرق سوريا، سوريا وامريكا، انه كل دولة اجت مشان تحقق مصالحها ليس لمصالح الشعب. لقوا انه سوريا ساحة لتحقيق مصالحهم فقط. مشروع الإدارة الذاتية كذلك كانت ثورة ضمن هاي الثورات. كانت الإدارة الذاتية ثورة زاد انه طلعت مشان تحرر الشعب، مشان كانت هي ثورة سياسية ثقافية اجتماعية كانت لصالح الشعب، لأنها تقوم الإدارة الذاتية انه ليس لطرف معين، ليس للكرد او السريان او العرب، ضم كافة الشعوب، انه ما في فرق بين كردي او عربي او مسيحي، انه ضامه الكل. انه هذا الشيء انه خلى الفكر الثوره انه غير الثورات التي قامت بسوريا، انه خلاها انه اقوى على هاي الساحه، انه الفكر التحتويه الاداره الذاتيه خلاها انه كقوه ثوريه افضل من غيرها. فالاداره الذاتيه عم تحقق منجزات لانها ثوره شعبيه، ثورة نابعة من إرادة الشعب، إنه الشعب عم يحكم نفسه، إنه الشعب أي شيء إنه ما يريد الشعب الإدارة الذاتية ما تريد، لأنه الشعب هو اللي عم يحكم نفسه، ما في أي سلطة عم تحكمه. إرادته الشيء اللي بده إياه عم يعمله الشعب، والشيء اللي ما بده إياه ما عم يعمله، لأنه هاي الثورة هاي نابعة من إرادة الشعب. لها ضجة على الشرق الأوسط وعلى مستوى العالمي، انه ثورة شعبية تحقق مصالح الشعوب، وانها ما تقوم على العنصرية ولا القومية، انه هاي افضل شيء بالإدارة الذاتية. نظام البعث كان يقوم على القوموية العربية، اما الإدارة الذاتية
كان شعارها أخوة الشعوب، ضمت كل الشعوب، عرب، سريان، آشور، كرد، ما في فرق بين عربي وكردي سرياني أو بين الأديان. هي أهم شغلة إنه المساواة والتعبير عن الرأي والحرية الشخصية، إنه قديش ناضل وتعب هالشعب كله مشان يحصل على هاي الحرية، وإن شاء الله بالإدارة الذاتية إنه لقوا هذا الشيء العالم بيبحثوا عنه. أصبحت المرأة رئاسة مشتركة في كافة المجالات، إنه بأغلب المؤسسات نشوف المرأة والرجل متساوين، ما في فرق بين رجل ومرأة. طالب إنه يكون في حوار سوري، إنه بعيد عن الأيادي الخارجية، بعيد عن التدخل الأجنبي، وبالأخص تركيا وروسيا. ما إنه بدنا أي حدا إنه دول خارجية تتحكم بينا، إنه يكون الإدارة الذاتية إنه ما تنخاض إنه على إنه نظام قوموي، إنه هي ثورة كردية، هي لا، إنه ثورة تضم كافة أخوة الشعوب، إنه على هذا الأساس إنه يصير الحوار بين سوري إنه تكون نظام الإدارة الذاتية هي نظام في شمال شرق سوريا وبكافة مناطق سوريا، إنه الشعب وقت يكون هو يحكم ذاته بذاته، يحصل على حريته وعلى ديمقراطيته، هين تكون عم الخير على الشعب بشكل عام. واحنا نطالب انه بعد هاي الازمه اللي صارت بسوريا، بعد هاي الثورات اللي مرت على سوريا، بعد هاي المآسي اللي مرت على سوريا، الظلم العاش به الاهالي من جوع وفقر وتشريد، انه يكون نطالب الأمم أنه توقف على هذا الموضوع، وتكون الإدارة الذاتية هي النظام الأمثل في منطقة الشمال وشرق سوريا وفي سوريا كافة. ونطالب بالعالم أنه تكون الإدارة الذاتية هي تعترف بها دوليا، تكون النظام الأمثل في سوريا.